وين راح هذا؟ تعطل علي. يابا شنو خبصتنا خبص؟ ولك ضياء وين كنت؟ ما تقول لي وين كنت؟ صار لك ساعة. كنت بالبيت حبيبي. ولك ضياء طحت. وين طحت؟ على راسك؟ على وجهك؟ ولك عوفها على راسي على وجهي، طحت بالحب ضياء، طحت بالحب، وما ادراك وما الحب بهاي الايام، شي يصير ما يصير. ولك انت مال حب، ولك يا حب هذا تسولف عليه، وين هذا الحب؟ عده هلا الحب، ولك انا الملك. انت الملك؟ انا الملك، شكو بنيه تنعجب بيه. زين انت ماريها حالك؟ هاش عليك انت؟ هذا سر المهنة. شكلك وطولك كله ماريها؟ ما عليك انت، اي اهم شيء انعجبت بالملك وقالت تعال للبيت اريد اشوفك. على عنادك بهالبرد الحجة وحلو. اسمع اسمع، ما طول مال حب. ايه البرد ما يراد. ايه بس انا اريده. ايه واتلفلف وياه هواي وانعل شديدة. ولا انعل شديدة. إيه يلا هسه خلينا نروح لها، يلا خلينا نروح لها. لازم صار لك واهز ولا غير على مودك اني. يلا اخوي ضياء اريدك ترفع راسي. انت بس كون قايل لها بشكلك وطولك. ايش عليك؟ ولك انا الجوكر الملك. طيب يا عمي انا كلهن يطيحن قدامي بس يشوفني. زين اقول لك طويلة قصيرة. ضياء لا تدخل، هذا الي مو الك. مو ذا طويلة اثنين هم يلا، واذا قصيرة لا بس انت. ولك انا الجوكر، انا الجوكر، انا الملك. يلا انا كلهن بيه. ضياء من هسه اتفق وياك. ايه ممنوع تفك حلقك، اريدك مسافة تقريبا 10 مترات بس تراقب لي الوضع وانا اسولف وهاي السوالف. انا ما لي علاقة، اوقف الباب وانت روح. يلا يلا شد حيلك ضياء. بس شنو باع المطر دقتنا دق وانت بعدك ما واصل البيت. شنو وصلنا له هذا البيت؟ ايش بيك؟ مو مطر زخت مطرت واشتهيت اتبلل وياك. ايه الحبيب مالي انا دق عليه على مود يطلع لنا شوي. عينك غاد لا تحفظ الرقم. خلينا نشوف ايش بيك. ولك اعطيني مجال. 078 اس ايه جاي يدق جاي يدق. الو صباح الخير يا احلى صباح بالعالم كله. ايه انا وياك الملك. الملك ايه الملك. خاف إيه؟ الملكة مال النحل. الملك ايه انا بالباب. يلا يلا عيني فدوى لله. جيتك ملك الاناقة. جيتك حبيبي مو حبيبي. سد لسانك. يلا يلا امشي. ممنوع تحكي لك حكاية. زين راح اطبخ. لا تتانيني. يلا يلا شباب جبنا لكم برنامج رياضي وسلس وكلش حلو. شباب هذا البرنامج شنو يطلب منك؟ شنو مثل اليوم لعبه ريال وبرشلونة انت تخمن عليهن يا اللي يفوز. مثل فازت الريال تتخمن وقايل الريال انت تربح وياهم راح. شباب مو بس هاي، بيه هواي لعبات، مثل اللي بيه لعبه دومنا، بيه لعبه الورق، بيه لعبه الشطرنج. شباب هاي البرنامج ما يطلب منك بس تسجيل دخول عليه، واول ما تسجل دخول عليه راح تربح وياهم همين فلوس. شباب هذا البرنامج ولا خليكم الرابط مالته باول تعليق راح اثبته لكم. ومع السلامة شباب. يمه شنو هاي؟ تعموم جدي شنو؟ لا عيني يا ام جدي. ها مع الاسف عليك انا ما عرفتيني. ترى ما عندنا جهاي يلعبون وياك، روح حبيبي روح. عوف الجال، انا ما عرفتيني ياهو. لا البس خبرتك وتوعدني. شنو؟ انا الملك. يا ملك؟ الملك اليومين نتراسل للصبح انا وياك. يعني على الفيس ملك الاناقة؟ ايه انت؟ ايه وهاي صور لك العضلات والطول والجيش انت؟ ايه وذاك صديقي الجوكر، ذاك الجوكر بالدعي شوفيه. يعني اقول لك ناصب عليه لو مسوي مقلب بيه. لا ناصب عليك ولا مسوي مقلب بيك، انا مسوي له صفحة وهمية وانشر بيها فيكات وحركات، وانت طبيت انعجبت بيه. اي اي كان ما يقول لي نروح كنت لما طبيت علي وانعجبت بيه. غير صورك وين هين ذنيك وكل هين وتطلع لي انت. اني يعني انت ما تستحي؟ مسوي الصورة مو الك، الاسم مو الك، يوم تتوب والله ما تستحوا من هاي السوالف، مو عيب خليتني اتعلق بيك وخليت مشاعري وقلبي كله اتجاهك وانت تطلع انت ملك الاناقة. اخ بكيتيني. كنت احد والله الناقة ما تصير. اخ بكيتيني، كان ما تبطلن سوالفك، بس تشوف ان واحد مفخفخ وطبيت انا عليه ما بطلنين بطلنين يا عم بطلنين. اخوي يلا سوي فلوس. هلا حجي. من هذا؟ هذا ملك الاناقة. يا ملك الاناقة تعمل منين؟ عم ام احمد ودتنا على السلفه. ايه يلا انا راح ادخل راح ادخل. روح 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 ما عليك، روح روح. جا عدمن السلفه؟ ويا اخوه، جا ويا اخوه. جا وين السلفه عدمن؟ وين اخوك؟ اخوك وين؟ لا هذا واقف. ولك ماكو ولا واحد شفته بالشارع. شنو السالفة؟ يجوز انت ما شفته، جيت طاير لو تمشي على كيف؟ ترى السلفه مو قد ايه. ها؟ ايه. صدق كذي. تعال انا ادرك على السلفه. ايه احنا اهل السلفه. اهل السلفه. ايه. انت ما تتوب ولك. على من ما توب؟ ما تتوب. هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ عمي دوطني مجال. لك ما تستحي. شو مسوي؟ او جاي على السلفه وصرت بنات العالم. عمي هي هو مو صوتك. اختي اني. ما تقول لاختك. ولك يا صح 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 صحتك انت. عمي وين لقيته؟ تريد الملك؟ اخ تريد الملك؟ عمي بدودني بدودني بعد ما اسويها. صاحبك وين راح؟ ذاك غادي شارد. لو اذا مو عقك ينور عقك. يلا تعال امشي. شو اسوي بيك؟ عمي خلينا نروح. شو اسوي بيك؟ تبت. تبت؟ ايه عطس. تبت شامية. الله يحشش عليك. يلا يلا. يلا الصوندة. يلا يلا. يلا ساعة ساعة ساعة.